الله الرحمن. شو عم تعمل يا أخي؟ شو عم تعمل؟ هاي سنة النبي. النبي صلى الله عليه وسلم كان يأكل الرطب مع البطيخ، يعصر هيك البطيخ؟ أيوة. لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الرطب مع البطيخ ويقول: اكسروا حر هذا ببرد هذا، وبرد هذا بحر هذا. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يا شباب يأكل الرطب مع البطيخ هكذا. سبحان الله، وهذه سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله. نعم حبيب قلبي.